يعني في الاخير خليني اكد على نقطه هامه جدا، ان الكيان الصهيوني بيعمل طول الوقت على فشل المفاوضات بشان سوريا حتى يستمر نزيف الدم السوري لتحقيق كثير من مطامعه. النقطه المهمه الثانيه ان الازمه السوريه يعني حلها في تقديري ان هو لابد ان تاتي في اطار حل سياسي يرضي جميع الاطراف، ودعم مسار المفاوضات باعتباره الطريق الوحيد للوصول للحل السياسي المرجو اللي بيحقق طموحات الشعب السوري وبيحفظ في الوقت نفسه وحده سوريا وسلامتها الاقليميه ويصون مؤسساتها ويعني يوقيها خطر الارهاب والمنظمات التكفيريه. طب استاذ علاء، يعني الموقف الروسي واضح من خلال قراءة الصحف ووسائل الاعلام، وانما يعني حابه اعرف من حضرتك موقف الولايات المتحده تحديدا نحو الوضع الحالي بين اسرائيل وسوريا. يعني هل اسرائيل يعني تحرج الولايات المتحدة بتصرفها، أم يعني تصرف إسرائيل جاء بعد موافقة الولايات المتحدة؟ أنا في تقديري إن هو أكيد في طبعا تنسيق واضح ما بين إدارة نتنياهو وإدارة ترامب، وده كان واضح في كل الزيارات اللي قام بيها نتنياهو بداية من لقائه مع ترامب واللقاءات الدولية الأخرى. كان واضح إن في تنسيق أمريكي. العملية العسكرية اللي قام بيها الجيش الإسرائيلي تجاه المواقع السورية يعني بياتي في اطار يعني كما وضحت قبل قليل انه يحاول ان يضع لنفسه قدما داخل المعادله بعد الازاحه الروسيه انجاز التعبير لكل من اسرائيل وحتى تركيا. الاستاذ علاء الفار متخصص في الشان الاسرائيلي، شكرا جزيلا لحضرتك على مداخلتك معنا في برنامجنا عين على الصحافه. مره اخرى نعود الى الاستوديو مع